Voilà, on arrive à اريس. انا لحقنا مدينة اريس البطله، مدينة اريس. على كل حال on va faire notre vidéo pour باش نوريكم الدار نتاع البطل المرحوم. En ce qui concerne le choix نتاع la date نتاع انطلاق الثوره، le 1er novembre، كاين بزاف الناس ما على بالهمش l'histoire, the story behind choosing the date of the 1st of November. علاش il a bon، معنا شريف يقول لنا علاش وشكون اللي choisi هذيك la date. Bon, la date نتاع اول نوفمبر كانت خيروها تسمى يعني اولا باش يديروا l'effet de surprise، تسمى يعني l'armée française s'attendait pas، ما كانوش موجدين رواحهم et tout. و en plus كيما نعرفوا ال calendrier, enfin les fêtes françaises chrétiennes en général, c'était la Toussaint, la fête des morts, la fête des morts, voilà. Du 31 octobre au 1er novembre. Et ben قال لك du moment que c'était هذا المرحوم هو اللي خيرها، هو اللي خيرها، مش غير وحده. واحد، voilà, avec Bien sûr, parce que jamais واحد وحده. نعم. مع رفقاء. مع رفقاء تاعو ils ont décidé باللي Donc خيروا هذه تاع le 1er novembre parce que c'était la fête des morts. Voilà. Et du moment que c'était la fête des morts, ils l'ont appliqué réellement pour leur démontrer que voilà. C'est symbolique, c'est la symbolique. La fête des morts, et ben ça sera, il y aura des morts. Voilà, il y aura des morts. وكانوا الرصاصة انطلقت عباكم. انطلقت منها مع الطريق. Non, في l'Aurès لهنا. الجهة الأولى في وقت الثورة. ومن بعدها بالعقل بالعقل انتشرت. كانت فيها تنسيق ومفاهمات، ويعني الحمد لله يعني اللي الجزائريين داروا اليد في اليد اللي تعاونوا. هذه la ville d'Arris شريف. هذه la ville d'Arris، هذا المسجد هذا هذا هو اللي بناه. هو اللي بناه فيه المرحوم اللي بناه. المرحوم اللي بناه. C'est un plaisir. هذا الاول ماشي الثاني. المسجد الاول هذا. الصغير هذا. الصغير هذا، ومن بعد بناو هذا. ومن بعد ال deuxième, c'est l'extension. وهذه donc حنا ندوروا على اليمين وتكون الدار اللي عم يستناو هنا جماعه، الله يبارك، des gens هنا، الله يبارك. Finalement c'est هاي الدار عديناها. جناها جناها الدار. جناها apparemment مالا non، هاي روحوا بلاصة اخرى باش هذه la ville d'Arris. على كل حال هو زاد فيها، زاد فيها. هو زاد enfin زاد في بلاصة اخرى في دشره تاع كبر هنا. كبر هنا. كبر هنا la ville d'Arris. Mais تشوف malheureusement لهنا والله غير الشباب يعانيوا شوية من Oui. Surtout c'est un coin éloigné. Éloigné شويه. و heureusement اللي عادوا يبنيو لهم شوية وعادوا يديروا لهم محلات يعاونوهم، راهم يدعموا في الشباب. حاجة مليحة بزاف، حاجة مليحة بزاف. بكري بكري واحد لا كان يشوف الجهة هذه، mais درك الحمد لله تسمى يعني malgré tout نشكروا. Quand même انا شفت حوايج bien. على كل حال هاد الفلاحين اللي شفناهم يعطيو لهم des crédits، والله غير حاجة مليحه، والله غير c'est plaisir. Enfin c'est grâce à بوتفليقه الحمد لله. من قبل الحق ما واحد لا تولى، mais هو une fois qu'il جا c'était pour encourager l'agriculture et tout et pour ثاني prévenir l'exode rural. عادوا يمدوا لهم ديار enfin estimées à 50 مليون يبنيو لهم. نعم. وباش يقعدوا لهنا وما يروحوش vers les villes. Très bien، والله غير عجبتني. C'est bon, c'est une bonne initiative الحق ونشجعوا. Même it's environmentally friendly، يعني le style تاع الديار هذوك اللي pour 50 مليون c'est pour garder les paysans. Pour garder les paysans. والله غير حاجة مليحة vraiment très très. وكيما درك رانا normalement نروحوا نكرموا رياضيين، وكان اخرين كان شباب يعطيو لهم محلات باش يبداو يخدموا على رواحهم. وهذا شيء يعني والله غير حاجة مليحة والله. ان شاء الله يا خويا، ان شاء الله يا خويا. ماهوش غير تكون الريس، مدينة الريس ولا باتنا، mais تكون الجزائر كامل كيما هكا parce que ان شاء الله كاين بلاصة بلا معرفة ان شاء الله. J'espère bien que هاد les jeunes هادو مدوا لهم parce que على بالك حنا بلادنا. لا المعرفة بدات تنقص، بدات تنقص، كاينه mais بدات تنقص، بدات تنقص، وهذا شيء مليح. وخا نتمناو partout في الجزائر، surtout المناطق الصحراوية والبعيده النائية وهذوك، ان شاء الله يكون في فرد programme كيما تاع لهنا في الاوراس وفي بلاد القبائل وكذا برك. Très bien، لحقنا لهنا. C'est pratiquement c'est l'hôpital لهنا، l'hôpital d'Arris. Très bien. Voilà. On va descendre. On va descendre. Très bien. رد بالك.